شلون الشباب؟ ان شاء الله بخير. اليوم رجعنا وياكم بفيديو جديد ماينكرافت، سلسلة ماينكرافت سميتها فريزي كرافت. يلا يا شباب خلينا نبدأ. طبعا خلف الكواليس تطورت، يعني سويت boot و دروع حديد، ويلا شباب خلينا نبلش. طبعا ضعت، اني ضعت بوابة النذر وشقد دورت فضعت وعفتها، ولأن اكو وحدة مكان قريب سوت لي بيت، لقيت هالمدينة. هاي الموارد. صندوق، خلينا نشوف شنو بيه. زين تمام امورنا. يلا شباب عصيت قرار، بس اريد منه ينطيني هاي الاداة. اي هذا ابو سهم. تعال دقيقة، هذا ابو السمك. دور جرافل عم نسوي هذا ابو الاداة. شي خلينا ننام. طبعا لقيت هذا صديقي وربيته. خلنا نروح ذاك الحصان ناخذه. جي تعال. اكل تفاح ما ادري. جيب هاي الآلة. اكسرهن كلهن والله، كلهن اكسرهن الادوات، لان ماكو خلاص. صار لي ساعة احط قبل لا اصور، اريد بس اسوي. شو اسوي بيه؟ اجل شو سوى يروح؟ Crafting table. خلينا نسوي خبز. هل يدي يكفينا؟ مربك سويها. يلا سبع لو اقتلك، مو 7 اقتله. عافية جا. أريد هذا الويت على مود أقايض به. تبي يوم زرع يا الله معودين هذا. ايوه اخيرا. خلي يسوي مستوى. 9 زين. يلا خلينا نجمع. يلا شباب، طبعا هسه احنا نريد نكمل ادواتنا. تعال كفو، مسوي تنزيلات، اشكرك. 12 emerald، شلون emerald؟ هسه ما بقى غير ال gravel المعفنة اللي صار لنا ساعة ندور عليه. تلقاه بالجبال. هو والله لقيتها. ضرب، شوف ايش عايزها. خلينا نحط الشي ما يفيدنا نحطه هنا، اللحم ما يفيدنا، هاي يفيدنا نسوي بوشنات. جزر ذهبي جيبه، ولا gravel جيبه لأن نحتاجه. ليش؟ أمد نسوي الآلة. هاي 24 نسوي بهن حديد. بدال وين؟ بدال السهم. هسه نراجعك، بس خلينا نسوي crafting table. ما في شي حقي، هاي شو اسويها؟ تمام. هسه chicken bone، بقى بس هذا خير واحد، ال boot. تمام، هسه مشينا امورنا. Emerald. مشي امور، ابغى القى iron، اقول diamond، بس ما لقيت. يفيدنا. وجيبها. أشياء كثيرة. يلا امشوا شباب. هاي الآلة اللي نريدها. تمام. جاء. والله مليون axe عندي. سكوت. تمام، نجي نحطه. يلا. ابو شو اسمه ما يفيدنا. انا هسه نريد واحد بيه خير، ماكو خلاص. التليفون. ها؟ تليفون. اقف. هسه احنا وين وصلنا؟ وصلنا اليوم هذا. خلنا نكسر الوظيفة القشرة. يفيدنا هذا الفرن. يلا شباب. هاي الوظيفة خرابيك، عصا واحد ياخذك. بدال شنو؟ ايه هذا الجديد. هاي والله ان شاء الله اذا ما قبلتوا لموتكم كلكم. لك قادر انت ايش تشتغل؟ ماكو حد. السلام عليكم. خلنا ننام على مود يطلعون. تدري أحسن شي شو نسوي؟ نحبس القروي. بس خلنا نقتل هذا البقر لأن ليس لدينا صدق، هو ما يفيدنا. عندنا خبز. شنو هالمضرطة؟ أنا اختفت القروي نهائيا، ما كله قروي صديق كذي. حال الضيم حال أذبحك هسه. هيا هي آلته. ها هاي آلته. كاشين انت محبوس بالزراعة يا الله. أخيرا قروي. شوفوه هو جا عليها. اكو واحد استلم الوظيفة بس اختفى. أحسن شي نحبسه. وينه؟ شنو هالمدينة القشرة؟ اختفى القروي هذا. معودة بالغيرة. هاي تعال. رأيك تاخذ هذه الوظيفة شوية؟ كفو. ستيك هو أنا هذا اللي أريده. نجيب هاي ونسوي لنا ستيكات. شنو هاي الزربة؟ على أبوها لو هي الشغلة. لما أعملك يا ولد. يرادنا خشب، ها خشبنا خلص. المهم هسه نشلعها. هنقول له خلينا وظيفة زينة. وينها وظيفة زينة؟ خلنا نكسر خشبة. وين هذا؟ هسه وين وصلنا؟ جيب هاي، جيب هاي، جيب هاي، هيج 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 هيج. وين هذا القرار؟ هاكر، لو انتبهت لحركاته هاكر. شلون صوته؟ تعال بشتري منك. والله الفيلجر مساكين، يلا هم فادونا. دعم خطير. أجل. يعني انت تزود ال level مالتك زربة. تعال. اقسم بالله ما ضرطك كل ساعة واحد مخابرنا. تعال. يعني هذا السهم تشلب بيه، ما يحطه ما يحطه ويجي لباس. شبيك؟ كريبر والحبايب. ويلي لا يا معفن. قتلتهم اليوم أقتلكم كلكم. اليوم أقتلهم كلهم انتقاما لل villager. 7 ب7. لك لا. كيفك؟ ما يريد يظل عايش. في الخطة القديمة. يلا شباب نرجع لبيتنا لأن حملنا وجينا. هذا هو من هنا دلاني، شفته وجيت. يراد ينطوني هاي التعويذة. هم نسوي حرب. كلبي كان ناسي هناك اني. يلا زين جا. ها.